انت ايه اللي جابك هنا؟ هو تيمو ما قالكيش؟ لا ما قاليش. انا معاكي في فريش السنه دي. ايه ده يا استاذ تيمور؟ ما احنا قلنا بدل فرفوشه واحده يبقوا فرفوشتين. يلا بينا نسجل الاغنيه الثانيه. فرفشنا الفرافيش فرفشنا، تعرف تفرفش فرفشه مفرفشه اكتر من الفرفشه اللي مفرفشينها. دندشنا الدندش دندشنا، تعرف تدندش دندشه مدندشه اكتر من الدندشه اللي مدندشينها. انا فرفوشه انا فريش، لا زي ما فيش معلش فريش. لذيذه قوي الاغنيه دي بجد. بس الاولانيه احلى. بس دي ألذ. انا بقول لك الاولانيه احلى. روبي دي ألذ. نيلي انا عندي فكره هي اللي هتحل لنا المشكله دي. احنا نسجل الاغنيتين والاغنيه اللي تعجب الجمهور اكتر هي اللي هنصورها. طب حلو قوي. الجمهور هو اللي يختار. ايه رايكم تختاروا انتوا اغنيه فريش؟ اعملوا سكان للكيو ار كود ده او ادخلوا على الويب سايت ده عشان تختاروا. معلشتك ما تمعلشتش، فرفشتك ما تفرفشتش، نعنشتك ما تنعنشتش، معلشتك ما تمعلشتش، ما هو يا فريش يا معلش. ولا فرفشنا الفرافيش. فرفشنا الفرافيش فرفشنا، تعرف تفرفش فرفشه مفرفشه اكتر من الفرفشه اللي مفرفشينها. الاغنيه اللي هتاخد اصوات اكتر هي اللي هنصورها فورا. هنعرف الجمهور اختار انهي اغنيه. فريش دايما اختياركم.